تبارك الله عليكم، انا وليت معكم الحبايب ديالي الغزال الفنين بوقص. تبارك الله عليكم، اختكم مريم ولات معكم. دابا غادي نعمل ان شاء الله العطريه العزاز ديالي، واخا راه كنتم بعادين عليا شوية. المهم كتبانوا كنبان لكم بعدا في التصوير قريبه ياك. المهم هي هذيك انا كنبان قريبه، كيبان لي الحيطي، كيبان لي الزواق، ايوا صافي. المهم هادي عملوا شوية السودانية الحمراء، ها هي الفلفله الحمراء، ها هي العزاز ديالي. بسم الله. ما نعيش ونعملوش العطريه بزاف حيت دابا رمضان سميتو تترزي المعدة. اللي عنده المعدة وعنده هذه مصارم داكشي ما خصوش العطريه بزاف، غير شويش كاز وداكشي. الله يحفظ بنادم، الصحة ولات كيكبر وهي كتنقص. تحية لخوتي العزاز ديالي فيما كنتو، الكبيدات الفنينه الغزلان. قولوا على اختكم مريم ولا ال rythme ديال اختكم مريم. واحد حتى كنهز عاود الكيمون الحبيب ديالي، ها هو. ها نتوما غنعمل شوية، ها نص شوية في معلقه صافي. المهم السودانية الحمراء، الكيمون، قزبر اليابس، ها هو ها هو. وعملت déjà عملت الربيع مدقوق عندي مقطع كان فريكو، جبدتو عملتو، خليت هذا الدنجال ان شاء الله. ها التشرميله الدنجال، ها نتوما ها هذا غنعملو الدنجال هو والثوم. قطعت الراس د الثومه وعملته، راه ما شاركتوش معكم، ديتو من الاولى بهم عادي كملت معكم العطريه. المهم العطريه كتعملوا في داركم وال rythme اللي كتعدلوا في داركم بحال هذا. كملت نزيد لكم حاجة اخرى، هذه العطريه ديال الحوت جبت هذيك النهار من فندق الشجرة عند مول الراجل اللي كيبيع العطريه، جبتها معدله، هي فيها العطريه كاملة. وانا عملت شوية السودانية الحمراء هذه كتعجبها ماما وكيمون خلاص كتبغيهم دائما. المهم قزبر يابس، هذه غنعمل منها شويش. ها انتم شفتوا، ها انتم الاساس ديالي، حيت اخرين عملت منها قليل عيشتي وتمنها. ننصحكم بهاد العطريه غزاله ما شاء الله، العطريه ديال الحوت ونص كنور ديال الحويته الحوت عملته ونص د كنور. المهم البوين ديالنا مطيشه، جوج مطيشات الفول، جوج ثلاثة بطيوطات وجوج د الجعدات وبوينه الخير الله. قطعت بوينات فتين وجوج الفلفلات حارين والربيع ديالنا وكلشي التوابل كاملة، وعملت لهم هذاك الميرنا ولا شنو كتقولها الطويلة كنسى لها اسمها. المهم ما كاين مشكل. هذه العطريه انا قلت لكم عملتها فين هي واعرة الحوت، déjà طيبت فيها هذاك النهار شي 4 مرات واعرة، كتجي كلشي الخلطة ديالها كاملة. المهم ها هي عملته. هذه الفلفله الحمراء، هذه السودانية الحمراء الحرة، ماشي الحمراء الحرة عفوا. ها انتم ها جبت هذاك النهار ماما 5 دراهم، ها شوف تبارك الله شحال عطاني، اللهم صل عليك يا رسول الله. 5 دراهم تبقى تعمل عامين. دابا قالت لي ما تعمليش، عملتي الفلفل الطويل الحار هذا ما تعملش هذه، انا شرحتكم. المهم هذه فريسة عندي مقطعه معدله، انا شوية نعمل لها السكر، نعملوها اليوم ان شاء الله الا بالله الله وصلها لنا ربي الحبيب نضل الفطور. وهذه غادي نعملها دابا عاوتاني في فريكو، ها هي انا خليتها غدا ولا فوقاش ما قسم الله، قسمت كيلو ونص. المهم الملحة كنت غنساعف الملح خلاص باش ما نعملش منها بزاف الصيام هذا. بسم الله. ها انتم الله يجعل البركة، كما نعملها شوية ياك شوية باش الوالدة ديالي مسكينه ما العطريه حتى كلشي غا شوية. العطريه كتضيف نص. ها انتم الدنجال اللي غنعمل بالطريقة ديالي خاصة، سمحوا لي راه كنصور بعيدة، عندي فوق الكرسي منزل في الشوليه تليفون وانا جيت ندخل نضرب. هذا غنشويه ان شاء الله في البوطه، انا قلت غنشعل العواد شوية على الطريقة في العواد ونوريكم. ولكن الحبايب ديالي الشارقي اللي طلع، ها انتم غنعمل 4 5 شويهم ونعملهم في التشرميله ديالهم. ها تبارك الله كيبرق، ها فنيول ما شاء الله. جبتو الوالدة البارح وديك النهار البارح شحال جبرتو مع عامل 6 دراهم 5 تبارك الله. طيحوا من جوج السوق يا خور شحال كان عامل 5 عاود 5. ايوا تبارك الله مزيانه شوية بعدا. داك الاول واقيلا كان شي 10 دراهم ياك. دابا هذا مزيون المشاهدين، ننصحكم بالدنجال دابا حيت واخا شوية غالي هو صراحة ما فيهش زرارع، هذا ما فيهش زرارع واعر ما شاء الله. كيجي في الفطور المغرب ما شاء الله اللي كيشهد الدنجال وكياكلوا. انا عندي مصارن الكاز المصران ديالي هو الصراحة هو شوية ياك ما كيضربوه المصران شوية، لا شوية يعني ماشي بحال القطنيات. المهم كنحماق على انا وماما، كنبغيه بزاف كنموت فيه، كنتسطع عليه، عندي في الدم. اعز حاجة اكله عندي هو الدنجال الصراحة، الماكلة المفضلة. ما داك الشيء ديال الحلاوة وداك الشيء حاجة حلوة هيدا من ديك البرا وداك الشيء ما عنديش ماكله مفضلة، هي الحوت هيدا في الكويميله. هاد الشيء تبارك الله عليكم العزاز الغاليين، والله العظيم كنحماق عليكم، كنتمنى نكون خفيفة على القلوب ديالكم ان شاء الله بحول الله. وترضاو بيا وتقبلوا عليا وتقبلوا على هبالي. انا الصراحة كنبغي الخير لكم ولامه سيدنا محمد كافة جميعا، خارج الوطن وداخل الوطن، الجالية المغربية كاملة. البرايه بغات تمحلوله. المهم كاع الناس اللي في الغربة ردهم ربي عند والديهم في هذا العيد على خير وبخير، ويعيدوا بخير وعلى خير، ويستر لهم الله سبحانه وتعالى ويسجد لهم الايام ويسعد لهم الاحلام ديالهم وينقي طريقهم من الشوك ويبعد عليهم البلاء والحاجة الخايبة يا ربي. والله كل مسلم فيما كان كاع الامة سيدنا محمد كافة جميعا الله يشافيها ويعافيها. وهذا الجو وهذا القيله وهذا الشرقي كلشي مريض، ما مريضه مريضه بالروح، يعني ما كيصفاش الانسان ال rythme ديال القيل، ال rythme ديال الشرق، الله يردو لهم كانوا. ونتمنى والله نكونوا ظريفين معكم وعزازين عليكم يا ربي. وهاد الفريسه هادي انا غنعمل لها السكر، غنساها، ها هي، نتوما عارفين بنادم صايب، حاجة يتفكرها حاجة ينساها. المهم الطريقة خاصها الزيت، باقي ما زيت. ها انتم السكر، ها انتم شحال معلقه غنعمل، زيد شويشه ماما، لا غير زيد شويشه باش كتطلق الحلاوة ديالها كترجع واعرة هذاك فريسة بالسكر. يا سلام. دابا نعملها في النبيره نتاع حيت تبري شويش، اصلا الجو بارد، يعني البرد الشرقي بارد. كتخلطوها بحال هيدا بطريقة خاصة. هانتوما كلشي عندي مغسول هنا، الطابله بليخيه كلشي منقي والله العظيم، حتى نحلف لكم. وصراحة الله الوسوس مريم هي انا هي الموسوسه في الشغل في الحاجة، نغسل اللخيه، نقشع باللخيه، كلشي والله العظيم. بيدونا اللخيه بقى جابتها يما البارح، يا خويتها ساليت معاها لو البارح، جبتي قرعه 20 درهم صفرا جابتها والله الا خوتي يماها والله في ايمن طوالت نهرقها هيداك حاشاكم في المجرى. حنا عندنا دابا الفيلا مجرى عندنا فيها هكا الحك فيها هذيك الارض التراب، كان ديك المجرى خصني صبيان، وهي كحلة من عند الله، الحيوط كحلة من عند ربي العالمين، حيت شحال ما قاس فيهم الجن كنعاود نحك الليخيه الرقصة كاملة. ايوا انتم العزاز تبارك الله عليكم، تحية لكم وشكرا بزاف، شكرا بزاف، شكرا، تحية لكم كبيرة. فيديو اخر، vlog اخر، نخليكم في هذه الساعة. نتمنى الله نكون خفيف على قلوبكم وسمحوا لنا، والسلام عليكم، تهلاو في راسكم و bye bye. خلاكم الحبيب، تنتلاقاو في شي rythme اخر، شي فيديو اخر. تبارك الله عليكم، شكرا بزاف، السلام عليكم.